السلام عليكم الغزالات ومرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى ان هذا الفيديو يلقاكم في اتم الاحوال. بعد ما شاركت معكم الحوت اللي خديته للبساطل، وعدتكم بانني غادي نشارك معكم le dressage ديال البسطيله وكذلك الثمن ومجموعة ديال الحويجات اللي غادي تعرفوها، شحال غادي ندير فيها الحوت، شحال مجموعة ديال الحوايج. بقاي معايا من الاول حتى الاخير، سجلي الفيديو، le partage maximum، ولا كنتي اول مرة تشاهدي هذا المحتوى اشتركي باش يوصلك كل جديد، ونمشيو على بركة الله الفيديو. بالنسبة لهذا الفيديو، كيف ما شفتوا معايا، غادي نعطيكم الطريقه، غادي تشوفوها معايا في نفس الوقت، غادي تشوفوني كيما كنسجل معكم الطريقة اللي كندير بها le dressage، وفي نفس الوقت غادي نعطيكم شحال درت. بالنسبة للشعريه البنات، هنايا في هذه البسطيله درت فيها 400 غرام ديال الشعريه، قسمتها شوية درتو لتحت مع la vermicelle، champignons والزيتون وشوية ديال الحامض. بالنسبة للزيتون تقريبا درت واحد 200 غرام، بالنسبة لل champignons درت كيف ما قلت لكم 80 غرام، وبالنسبة للشامبينيون اللي هو ديال العلب تقريبا كتجي فيها علبه. هنا البنات درت كيلو ونصف نتاع الكروفيت، كيلو ونص نتاع الكالامار، وكيلو ونص نتاع الحوت الابيض. بالنسبة للفخوماج درت 250 غرام نتاع الفخوماج اللي هو ادام، ودرت تقريبا كيف ما كتشوفوا معايا واحد 7 نتاع المرصويات نتاع الفخوماج نتاع les sandwichs. هنا بالنسبة le dressage، كيف ما شفتوا معايا راه واضح في التصويره، بلا ما انني نعاود لكم الطريقة راها باينه. درت la vermicelle، درت الفخوماج، درت الحوت، الكالامار عفوا، درت شوية ديال la vermicelle فوقو، ودرت فوقو الفخوماج، ودرت فوقها كذلك الكروفيت، درت شوية ديال la vermicelle، ومن الفوق درت الحوت اللي هو الابيض. كيف ما شفتوا معايا هنايا تقريبا الحوت كيكون ما بين، انا شخصيا درت ما بين كيلو ونص من الحاجة حتى الكيلو و700 على حسب كل حاجه، على حسب الحاجة اللي كانت عندي. هنا بالنسبة la sauce درتها اللي كانت باقية لي، اللي كنت درت بها التتبيله، درتها بحال هذا الشكل. وبالنسبة للورقه خدمت بالورقة ديال الفيلو. حاجة واحدة اللي كتسولوني عليها بزاف وهي الثمن البنات. هذه البسطيله ديال 45، ودابا كيف ما كتشوفوا معايا الحوت راه غالي بزاف، راه زايد في الثمن ديالو. donc انا هاد الكبيرة ديال 45 كنحسبها 150 اورو، الكبيرة 150 euros avec l'aquarium، يعني la décoration كيف ما شفتوها معايا في اول الفيديو، كنحسبها بهذا الثمن. اما اذا كانت 35 40 كنحسبها 120، وكتكون حتى هي ب l'aquarium. وعلى حساب، شي مرات الا كان الحوت غالي ما كنديرهاش ب l'aquarium، كنديرها غير عادية 120. المهم هذا هو الثمن، انا حاولت انني نعطيه لكم. بالنسبة للحوت هذه ديال 150 اورو كنحسب لها، كندير لها الحوت ما بين كيلو 500، كيلو 700، 800 لكل نوع نتاع الحوت. هنا البنات خدمتها بهذه الطريقة وباش تجيكم سهلة قلبتها في الصني ولميت لها الزوائد ديالها او الورقة ديال الفيلو، لميتها بهذه الطريقة باش ما تجيش لتحت معجنه، ومن بعديها قلبتها، والتزيين درتها على هذا الشكل البنات. بالنسبة لهاد les germes ديال la betterave او لا ديال poireau ولا كاين بزاف ديال الانواع، كناخذهم soit Métro او لا Grand Frais. اما بالنسبة les crevettes وبالنسبة لهاد les pinces او les crabes de les pinces de crabe عفوا، كناخذهم حتى هو مترو. يلا البنات عافاكم، partage ديال الفيديو، تسجيل الفيديو والقليبات و les commentaires.